كما كنعرفو غير فلا العائله اللي كانوا فقدوا الولد ديالهم فهم لقاوه في هذه الحاله. الحمد لله اخويا كنشكروكم اخويا الله يرحم الوالدين. شكرا شكرا يونس فرحانين الحمد لله. شكرا هاي التصويره خونا. شكرا يوسف. شكرا ولدي. شكرا الحمد لله. جمهور كبير ان شاء الله. كنشكروا هذه الاذاعه جي تي في، كنشكروا مواليها القناه ديالها الله يرحم الوالدين، ضامنتم معنا. شكرا الناس كاملين ديال المغرب كامل وديال الدار البيضاء المحمديه بن سليمان. كنشكروكم طنجه القويره والله ينصر سيدنا. شكرا الله يرحم الوالدين. فاطمه بلاتي شوف الله ينصر سيدنا. شكرا ها يوسف ولدي ها هو. شكرا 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 نقول لهم شكرا بارك الله مون ديال شوف تي في كنشكروا الساكنه كامله. شكرا للتضامن ديالكم انا ولدي طارق. تحية يوسف راه رجع لينا. شكرا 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 لي وشكرا الناس خاصني. كنشكر الناس كاع اللي تعاونوا معايا. شكرا بزاف للساكنة تبن سليمان. شكرا للناس الدراري صحابي. كنشكر الناس اللي تضامنوا معايا والناس كبير والصغير والديا. شكرا بزاف كنشكروا بزاف. شكرا كنشكر ولقينا هذا الوليد راه ولدنا ولد تربيه وباه ووالديه تكر في السوق بالبكا وبالجرا. وكنبغي الشعب ديالي كامل جرى معانا والبوليس السلطة ديال بن سليمان. كنشكرهم كنشكر مدينة بن سليمان كنشكر مدينة الضاربة وكنشكر هاد الناس اللي وقفوا معانا وقفوا مع على ولدنا. كنشكر هاد الدري سطيفي وكنشكرك اخويا كنشكرك بزاف بزاف بزاف. السلام عليكم. احنا الحمد لله فرحانين بيوسف خونا يوسف العراقي اللي كان شغيب علينا تقريبا وخلى واحد الرعب في الساكنة. والحمد لله احنا فرحانين جد فرحانين. ماما كتشوفوا كل شيء كتشوفوا كاملين الدراري كامل الحمد لله فرحانين بحي محمدي. وحنا الحمد لله ما مرتاحين. وتحية كبيرة لشوف تي في، تحية للطاقم كامل اللي صار معنا والناس الكبار والصغار اللي وقفوا معنا. وتحية للشرطة والجهاز الأمني وكذلك وتحية كبيرة. شكرا. السلام عليكم.
كنشكر السلطات المحليه وكنشكروا هاد الناس كلهم اللي تعاونوا معاه وكاع اللي بارطاجاو وكنشكروا الصوت تي في وعاش الملك. كنشكروا الطاقم التقني ديال سليمان والساكنه ديال سليمان. تحية لبنت سليمان موسى المحل المحل يوسف سيمو. إذا مشجعينا كما شاهدتم على أجواء مباشرة من مجلس سليمان كنا نكون فرحانين أنهم لقاو الإذن ديالهم. إذا مشجعينا كنشوفوا على مجلس سليمان.